يا جماعه جيبوا الناس الصح عشان نقدر نعمل منتج صح بالاخر يعني. تاني هرجع اقول لك كمان 10 15 سنه مش هيبقى في حد بيشجع النادي الاهلي والزمالك لو ما طورناش المنتج اللي احنا بنعمله. دي مصيبه. مصيبة الاهلي طبعاً. والزمالك، اصل الاهلي والزمالك بق اللي انت بتقوله ده بق تقيل. ايوه. اهلي وزمالك. انا اسمي عمرو الراوي، بعمل 3 حاجات: استشاري تسويق رياضي في الدوري الانجليزي والانديه الرياضيه للدوري الانجليزي والاتحادات الرياضيه، واستاذ زائر لبعض الجامعات في انجلترا، وتالت حاجه بعملها بساعد الشركات الناشئه في الرياضه. بما ان احنا هنا في البودكاسترز عودنا الناس ان احنا دايما بنحاول نجيب لهم المعلومات من المصدر نفسه. الله عليك. وبعد ما احنا عرفنا ان الناس كتير جدا بعد ما اتفرجوا علينا وحبوا ان احنا اتكلمنا عن الكوره، قلنا بقى نجيب لهم المصدر بتاع الكوره، العقل المدبر ورا الكوره. الله عليك. استاذ عمرو الراوي، حبيبي يا كريم، اهلا بيك. انا مبسوط ان انا معاك والله. ازيك يا عمور، عامل ايه؟ عامل ايه يا باسل؟ منورنا والله. انا اللي مبسوط بيك والله. يعني عايز اقول لك ان انا الحلقه دي تقريبا هبقى انا عشان عارف كده إن... انا عشان كده مربع أيوة. ومريح، عشان انا عارف ان انا يعني مش هبقى متواجد قوي، بس احترس من الاسئله بتاعتي. يو نيفر نو. انا عارف مش فاهم. لا انا عارف ان المعلومات الرياضيه في الكوره وفي الاف 1 جامده جدا، فانا متوقع ان شاء الله كل المعلومات هتبقى في فاحنا الصميم. هنتكلم عن الكوره والاف 1 اللي هو فورمولا 1 اللي هي سباق العربيات. بالظبط كده. لويس هامilton وبتاع. ماكس فيرستابن. ماشي. قبل بقى بقى عطست ولا ايه؟ ماكسيم قبل ما نخش بقى في الاف 1، ها عايزين بقى الاول عايزينك يا عمرو تشرح للناس الاول انت بتعمل ايه يا باشا، عشان انت شغلانتك صعبه. حلو. بص يا سيدي، انا استشاري تسويق رياضي لانديه البريمير ليج، وشغال مع كذا سبورتس تانيين. اوكي. تقدر تقول زي كونسلتنت. اوكي. يعني بعمل كونسلتنسي للدوريات، شغال مينلي مع الدوري الانجليزي. اوكي. بس مثلا لسه بنتكلم مع الدوري السعودي. اوكي. اتكلم مع الدوري المكسيكي. كنت شغال مع الانترناشونال فيدريشن اوف فوليبول. اوكي. مع الاف 1 مع اوركل ريد بول ريسنج، الهاندبول يوروبيان فيدريشن اوف هاندبول. بشتغل معاهم ازاي نطور المنظومه الرياضيه عشان يبقوا كوميرشال بيزنس ناجحين. اوكي. وانت قبل كده انا عارف ان انت كان جزء كبير من الخبره بتاعتك في البريمير ليج. بالظبط كده. كان زي عملت ايه، اشتغلت في ايه في البريمير قبل ما ليج؟ اللي انا بعمله ده كنت شغال في توتنهام هوتسبير. اوكي. نادي سبيرز اللي كان بيلعب فيه ميدو. اوكي. عارفه كان معايا في النادي. احمد حسام. هرمي لك بص كده شويه حاجات كده عشان ايه. احمد حسام ميدو. ايوه بالظبط كده. كان معايا في النادي واحنا صغيرين. كنت برضو ذا هيد اوف فان اكسبيرينس والماركتنج في النادي ده. فانت ماسك كل التسويق وكمان كل اي حاجه ليها علاقه بالمشجعين. بالظبط كده. اوكي. وزي ما كنا بنتكلم قبلها ازاي بنعمل الفان انجيجمنت، مش بس مع الناس اللي بتروح الاستاد، مع اليانجر جنريشن، مع الناس الانترناشونال فانز اراوند ذا وورلد. وممكن نتكلم برضو لما ندخل شويه نتكلم على شويه ارقام برضو. هو انت كشخص ولا انتوا شركه؟ انا كشخص كنت شغال في توتنهام هوتسبيرز. اوكي. ودلوقتي شغال في شركه اوراكل. اوكي. اوراكل اللي احنا عارفينها. بالظبط كده. أوكي. فلو انت بتتفرج على ماتش كوره هتلاقي الاستاتستكس اللي بتطلع. فانتوا اوراكل ريسيرش وبتاع وديتا وتكنولوجي. فانتوا متخصصين في انا بسال بس الحاجات الاولانيه اللي ايه. اسال. انا بسالها وبعد كده. بس القعده دي محتاجه كوبايه شاي. تشرب شاي؟ انا اشرب شاي. تشرب شاي. عايزين شاي يا جماعه لو سمحتوا، عشان بس نمخمخ للكلام اللي جاي. هو بريمير ليج ده اللي هو الانجليزي ولا الاسباني؟ الانجليزي. ومش هسيبك في البودكاست، هخليك قاعد تسال اسئله. حبيبي كمل اتفضل. فانت بقى كل يعني اوراكل لما انت بتتكلموا على الداتا، انت كل الستاتستيك كل الاحصائيات اللي انت بتبقى شايفها، قاعدين بنتفرج على ماتش ليفربول ومحمد صلاح جري كام كيلو، مش عارف مين عمل ايه، شاط الكرة ده النهارده مثلا نسبة الاوفنس قد ايه، مين معاه الكرة اكتر من التاني، الاستحواذ، كل الكلام ده انتوا بالظبط كده. بس خليني اقول لك على حاجه يا كريم، دي اللي بنسميها البيزك داتا. اوكي. هو شاط كام كوره، الكلام ده هتدينا من السيزون اللي قبل اللي فات، ازاي نقرب المشاهد ان هو يستمتع بالماتش بطريقه احسن. اوكي. the way sports is being played and consumed has changed. اوكي.
يعني طريقه ازاي الرياضه بتتلعب والناس بتستمتع بيها اتغيرت. اوكي. يعني ايه اتغيرت؟ يعني دلوقتي بدل ما انت بتتفرج على ماتش الكوره وخلاص بتشوف ده جاب جون، انت عايز تعرف ايه الداتا بيهايند البرفورمانس بتاع اللعيبه. اوكي. فاحنا عملنا حاجه اسمها الوين بروبابيلتي، يعني وات از يعني بيزد على الكرنت برفورمانس او اللعب اللي بيحصل دلوقتي، احتماليه الفوز قد ايه. الله ينور عليك. فايه احتماليه الفوز فريق ليفربول على مان يونايتد في الوقت ده بيزد على النتيجه دي، بيزد على حد اخد ريد كارد ولا يالو كارد للماتش ده اثناء الماتش، ما هو اثناء الماتش بيحصل الكلام ده ان ريل تايم. اوكي. يعني في وسط الماتش ان ريل تايم بنطلع الستاتستكس دي، تراهن بقى على بالظبط كده. الله ينور عليك. طب ما انت اهو، طب ايه، طب ما فيها تعالى بقى في المراهنه وفي ايوه الادب. بس احنا بقى ما بندخلش خالص في الداتا بتاعت المراهنات. يعني شغلي ملوش دعوه. لا بس قصدي يعني انت تبقى، بس في ناس بتاخد الداتا دي الداتا نفسها الرو داتا بتروح لكذا حته، بتروح للبرودكاست فيد عشان الاستاتستكس اللي احنا بنعملها وده اللي احنا شغالين عليه، وجزء من الداتا ده بيروح للباتنج للمراهنات. طب بمناسبه بقى ان انت احتماليه الفوز بتاعت الفرق، احتماليه الفوز بتاعت ليفربول ايه اللي حصل، ايه اللي بيحصل؟ احكي لي كده عن اللي انتوا شايفه من الاحصائيات اللي انتوا بتعملوها. بالنسبه يعني بص، هنتكلم عايزين نتكلم على احصائيات، ممكن نتكلم على ارقام، بس خلينا نتكلم على ايه اللي بيحصل لليفربول في البرفورمانس. ده از unpredictable. اوكي. بس لو بصينا على اسباب معينه، انا كنت قابلت جيمس ميلنر الكابتن بتاعهم، وجزء من شغلي ان انا لما حد من اللعيبه بيوصل لمايلستون معينه، عدد مباريات لعبها. يعني جيمس ميلنر عمل 600 مباراه. اوكي. 600 يعني رقم مرعب. ده ثالث اكتر لعيب في الدوري الانجليزي طلع يعني لعب مباريات. فلما قابلته بديله الجائزه، فبقول له ايه النظام؟ يعني الناس في مصر مين قابله اداله الجائزه؟ انا اديت له الجائزه. منورنا والله العظيم. في صور وحاجات؟ عندي صور. ماشي. عشان وانت بس انت فاكر انا اجيب لك مين يعني؟ يا باشا بس عشان واحنا كده بدي تطلع الصوره بقى، تطلع الصوره جيمس ميلنر. ايوه. فبقول له ايه يعني ايه اللي حصل؟ احنا يعني انتوا البرفورمانس بتاعكم عامل كده ازاي؟ ففي جزء، وانا عارف انتوا عملتوا حلقات على المنتل هيلث وعلى السايكولوجي والكلام ده كله، فجزء كبير جدا ان نمبر اوف جيمز اللي بيلعبوها في اللاست 2 سيزونز كانت مرعبه جدا. فقال لي احنا ابتدينا دلوقتي ندفع ثمن ان انت ات هاي بيك برفورمانس بقالك 2 3 سيزونز، انت شغال على داخل تشامبيونز ليج، داخل اف اي كاب، شغال انت شغال كل حاجه. فهو شخصيا قال لي احنا يعني اكزوستد خلاص. ومش الاكزوشن ده مش بس فيزيكال، الاكزوشن ده منتل. انتوا دلوقتي وانت بتسجل حلقه واثنين وثلاثه، انت في كميه انرجي وفوكس والكلام ده كله، بعد شويه ما تقدرش. نفس الحكايه في الرياضه طبعا. انت لو كل شويه عمال تلعب بتحاول تكسب، ما انت بتيجي عند مرحله والموتيفيشن والانرجي والمش عارف ايه، وبنطلع وهنكسب يا رجاله زي ما كان يا رجاله بالظبط كده. فالكلام ده كله بيخلي ان في بريشر عليك زي ما بقول لك منتلي وفيزيكلي. بعد شويه بعد السيزون ده ليفربول بتدفع الثمن ده. بس حاسس ان هم دلوقتي في طريق، بما ان انت داخل قوي في الرياضه دي، حاسس ان هم في طريق ان هم هيرجعوا تاني بيعملوا حاجات السيزون الجاي. انا ما اعتقدش ان ده هيحصل السيزون ده. السيزون الجاي هيديبند على السايننج بتاعتهم. بس خلي بالك اصل البريمير ليج اتس، انا بقول على البريمير ليج اتس ذا بيست انترتينمنت برودكت في العالم. طبعا مش بيست ليج بس في العالم. أيوة. هو انترتينمنت برودكت طبعا. الرياضه، احنا لما باجي بتكلم مع الانديه بقول لهم انتوا هاو يو جوينج تو كومبيت، مش بس مع الانديه بتاعت الدوري. انا عايز اكمبيت مع نتفليكس، انا عايز اكمبيت مع فيسبوك، انا عايز اكمبيت مع انستجرام. ليه؟ لاني at the end of the day او انت في اخر الوقت انت بتكمبيت على شير اوف حاجتين، شير اوف تايم اند شير اوف والت. طبعا الوقت بتاعك انت عندك، لو عندك ساعه زياده انت بتختار يا هتتفرج على ماتش بريمير ليج، يا هتتفرج على فورمولا 1، يا هتتفرج على نتفليكس، يا هتروح تاكل بيتزا، يا هتروح السينما. قرارك ده اللي انت بتاخده بيجنريت ريفينيو لبراند. طبعا البراند ده ايه؟ هل البراند ده بريمير ليج، مان يونايتد، ليفربول، فورمولا 1، ولا بتاع البيتزا، ولا المسلسل؟ ايوه طبعا. فلما بشتغل مع الانديه شغلي كله ازاي تو كرييت ان انترتينمنت برودكت، مش بس تو كرييت سبورتنج براند او ان انت تبقى ناجح بس في الملعب. فانتوا مثلا ازاي تعملوا حاجات للاطفال مثلا ان هم يخلوهم يحبوا النادي من وهم صغيرين؟ ازاي ان هم مثلا انت تعمل لهم يبقى في ترابط، ان انت يجي مشجعين جداد
جوه النادي. الله، بص اللي انت قلت عليه ده حته مهمه جدا. انا لما كنت شغال في توتنهام هوتسبيرز كنا شغالين في حاجه قلت لهم ايه اللي يعني في الاول خالص وانا ببتدي معاهم في الانترفيوز والكلام ده، قلت لهم ايه التشالنج اللي انتوا عايزين نشتغل عليها؟ قالوا لي احنا وي ار فيسنج ان ايجينج فان بيز. بمعنى ايه؟ ان الناس اللي بتتفرج على ماتش مباراه 90 دقيقه ابتدوا يقلوا. الجيل الجديد عايز يتفرج على هايلايتس، ممكن اساسا يستمتع ان هو يلعب جيم عن ان هو يتفرج على ماتش. فاللي انت بتتكلم عليه ده ازاي اطور الكوره كبرودكت ان هو ينجيج مع اليانجر جينيريشن. اوكي. طب وحاجه ايه ده؟ دي هيعملوها ازاي؟ دي حاجه صعبه قوي يعني. بيعملوها زي جزء منه الاستاتستكس اللي احنا بنعملها. فابتديت اخاطب العقليه بتاعه الناس الجديده ان هو مش بس عايز يتفرج على ماتش از باسيف متفرج، لا انا عايز افهم ايه اللي البرفورمانس ده بيحصل ازاي. يعني احنا بنعمل حاجه اسمها افريج فورميشن. سيتي ما عندهمش كان سترايكر السيزون اللي فات، ازاي بيبقى منظمين في الهجوم وفي الدفاع. اوكي. هالاند بيبقى فين في وقت لما بيهاجموا، ولما بيدافعوا بيبقى فين. اوكي. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. والحاجه اللي انا كنت بتكلم فيها لما ندخل بقى على الحته بتاعه الدوري المصري، لو الاهلي والزمالك والانديه بتاعه الدوري المصري ما ابتدوش يطوروا نفسهم دلوقتي، كمان 10 15 سنه مش هتلاقي حد بيشجع الاهلي والزمالك. انا بقول لك اهو، العيال الصغيره دلوقتي لما اسال اي حد تشجع مين؟ تشيلسي، ليفربول، ريال مدريد، الجيل الجديد اللي طالع قصدك هيوصل لمرحله ان هو مش هيبقى في حد، مش هيبقى الاهلي والزمالك ما بيتوصلش معاه، واللي كان بيشجع ده خلاص طلع على المعاش. بالظبط كده. يعني احنا ابتدينا نشجع الدوري المصري. الناس اللي بتشجع دلوقتي الدوري المصري ابتدوا يشجعوا ازاي؟ ان كان بيقعد مع اهله بيتفرج على التلفزيون، لان كان ده وسيله التواصل الوحيده، وراثه. بالظبط كده. دلوقتي لا، الجيل الجديد ده هيطلع ما فيش خلاص، الاهلي والزمالك دول مش هيبقوا موجودين. انا عارف ان الكلام ده هيصدم ناس كتير، بس صدقني ده واقع. لا بس على فكره انا بفكر فيها، انا هو واحد من الناس، انا من ساعه لما الدوري ابتدى في مصر يبقى ما فيش مثلا جماهير وكده، وغصب عني من كتر مثلا عندي على السوشيال ميديا، حتى لما بيطلع لي اي حاجه، اي ريلز، اي حاجه من الحاجات دي بتطلع لي على البريمير ليج، عمري ما بيطلع لي حاجه على الدوري المصري. بالظبط. فانا اصلا بنسى ان في يعني، فانا متخيل كمان لو انا واحد صغير بقى كمان عندي مثلا 10 15 سنه، ما طبيعي ان انا هيبقى كل الترابط بتاعي للدوري الانجليزي اللي انا بشوفه قدامي. يعني ايه تنزل في مصر دلوقتي تلاقي كل العيال لابسه تيشيرتات ليفربول وبرشلونه وريال مدريد، ومحدش فيهم لابس تيشيرت النادي الاهلي والزمالك. خلاص ده بقى مش حاجه كول يعني، ولا ايام حاجه المدرسه، ايامنا في المدرسه كان الناس كلها بتلبس التيشيرتات الاهلي والزمالك، ده موجود يعني. تاني البرودكت اللي بيقدمه الدوري المصري مش بس الاهلي والزمالك، برودكت ما بيخاطبش العقليات بتاعت الاجيال الجديده يعني تماما. يعني احنا يعني بعيد شويه. هو احنا يعني ده اكيد طبعا احنا بعيد، بس انا عايز افهم شويه احنا دلوقتي يعني حاجه زي البريمير ليج، انت بالنسبه لك ايه؟ طبعا هو في عوامل كتير جدا مخليه البريمير ليج اللي هو البريمير ليج النهارده، بس ايه اكتر حاجه انت شايفها مثلا بالنسبه يعني انت كنت بتقولي مثلا توتنهام هوتسبيرز مثلا هم كانوا دايما على طول بيحاولوا يتطوروا في المنتج بتاعهم، ايه الحاجه دايما اللي هم بيعملوها اللي انت بتحس انها فعلا بتفرق مع البريمير ليج عامه، ان هو عمال بيتطور كل شويه؟ لان حتى مثلا الدوري الاسباني، الدوري الايطالي، كل الكلام ده بيحاولوا وعندهم شغل كويس، بس ما حدش بيقرب من البريمير ليج. اشمعنى؟ الدوري الانجليزي بيأتراكت اول حاجه كتالنت. يعني لو اتكلمنا على المنتج نفسه في الكوره، بيأتراكت التالنتس، هم شغالين بقالهم كذا سنه، بيأتراكتوا احسن ذا بيست بلايرز في الليج. الحاجه الثانيه ان هم قادرين يخلقوا كومبيتيشن. اي جيم بيتلعب في البريمير ليج انت ما تقدرش تعرف مين اللي هيكسب ولا هيخسر. الدوري الاسباني انت عندك المنافسه محصوره ما بين فرقتين، فبقى الناس مش الاكسايتمنت مش موجود زي ما موجود في البريمير ليج. طبعا. الدوري الالماني انت خلاص بايرن ميونخ لو ما طلعش من بايرن ميونخ هيبقى فاهم دورتموند. طبعا. الدوري الايطالي برضو في شويه، فالكومبيتيشن دي هي اللي بتخلق الاكسايتمنت او الانبريدكتبيليتي بتاعت السبورت. ده حقيقي فعلا. انا الفورمولا 1 زي ما كان وقت بقى مثلا شوماخر على طول بيكسب ولويس هامilton، ما كانتش الناس بتتفرج، بقى الموضوع ممل. انما دلوقتي لما ابتدى يبقى فيه كومبيتيشن ما بين ماكس فيرستابن ولويس هامilton، فابتدت الناس تبقى ايه انترستنج اكتر في البرودكت نفسه.
طب قبل ما نخش بقى في الدوري المصري، عايزك تقول لنا ايه. انا عارف ان انت اديت جوائز لمليون الف لعيب كوره تقريبا، مين الناس اللي انت كنت ليه مبسوط بتدي قوي؟ جوائز للعيبه الكوره؟ معلش اقول لك بدي جوائز ليه. انا جزء من شغلي ان احنا دلوقتي لما لعيب زي ما كنا بنتكلم بيحقق مايلستون معينه بنروح نديله اسمها اوراكل مايلستون اوورد. تبع اوراكل؟ تبع بريمير ليج، سبونسرد باي اوراكل. حلو. هاري كين حقق 200 جولز فرحت اديت له جايزه. جيمس ميلنر 600 ابيرنسز في البريمير ليج، ثالث اكتر لعيب ظهر في البريمير ليج، بدي له جايزه. ديفيد دخيا طلع عمل 300 ابيرنسز اديته جايزه. انا لما رحت قابلت ديفيد دخيا قابلته قبل الماتش بتاع مان يونايتد، بعد ما اديته الجايزه لبس 7 اجوان. الناس بيبعتوا لي على السوشيال ميديا النبي حرام عليك ما تقابلش حد تاني. فيعني كانت الموضوع كان صعب شويه. سوني دلوقتي اللي هو بيلعب في توتنهام هوتسبير 99 جول ان شاء الله. لما هيجيب بقاله شهرين مستني يجيب الجون عشان مش عارف يجيب فاضل له جون، فمستني يجيب الجون عشان اديله الجايزه. فبدلهم الجايزه دي، بس مش بس الجايزه اللي بديها له، يعني انا جزء تاني بديله الجايزه. وعملنا حاجه تانية، ابتدينا نعمل زي داشبورد فيها تحليل لهاري كين ازاي جاب ال 200 جولز دول، اكتر تيم جاب قصاده جوال، البنالتيز لما بيشوطها فين، نسبه الاكس جي اللي هي الاكسبكتد جولز بتاعته. فابتدينا ندي برضو، مش بس انت بتقول هاري كين جاب 200 جولز واتفرج والجايزه وخلاص، لا احنا بنعمل اناليسيس برفورمانس او تحليل لبيانات المايلستون دي بالنسبه لاي لعيب بنقابله. طب انا عندي سؤال في الاستاتستكس اللي انتوا بتعملوها دي، بتبقى سيستم يعني انت اثناء الماتش وهو شغال انت قلت ان بيبقى انتوا بتعملوا زي statistics بنعرف منها ده جري كام كيلو وده شاط كام شوطه وده باصه كام باصه وكام واحده اون جول واحده اوف جول، الكلام ده كله بيطلع سيستماتيك، يعني بيبقى انتوا زي في سيستم حلو على قوي. الكمبيوتر هو اوتوماتيك شغال بيلقط، ولا ده مانيوال؟ حلو قوي. ولا مشترك؟ سؤال مشترك. سؤال جامد جدا. انت عندك كاميرات حوالين في كل ماتش بنعملها زي اوتو ايفنتنج، او يعني بتديتكت البوزيشنز بتاعت اللعيبه والحكام والكوره. دي غير الكاميرات اللي بيصوروا بيها غير بنتفرج عليها في التلفزيون؟ غيرها خالص. اوكي. فانت عندك بجيب الحاجات دي ان نير ريل تايم، يعني في ديلي مثلا 2-3 ال 22 لعيب الكوره والحكام، فبقدر اعرف البوزيشن بتاع الكوره في اي وقت. كل واحد له كاميرا؟ لا، هي الكاميرات بتديتكت كل حاجه. بتقسم أوكي. الملعب اكس اكسس وواي اكسس، وبتقدر تعرف البوزيشن بتاع اي مكان لاي كوره او اي لعيب. فده الجزء اللي بيبقى اوتوميتد. في جزء تاني اللي هو بيبقى مانوال، اللي هو الانذارات، التغييرات، عشان الحاجات دي ما بتطلعش، فبيبقى في ناس بتقعد تلوج البيانات دي كلها. بنحط الكلام ده كله، بنقدر نطلع الستاتستكس بتاعه الماتشات كلها ان ريل تايم. وده بتمشوا بقى ورا ماتش بتروحوا الملعب في كاميرات في كل الماتشات بتبقى موجوده وسيت اب عشان تقدر تعمل في الملاعب كلها. اوكي. وبتسيبوها يعني كل ماتش بتتعمل لها سيت اب، وبعد الماتش بتتشال، يعني موضوع ما هو ده قصدي، يعني انتوا معاكم كاميراتكم اول ما يبقى في ماتش بروح الاستاد اركب الاثنين بالظبط كده. بالظبط كده. يعني احنا عملنا مثلا برضو في نهايه الدوري عملنا جايزتين غير الجوائز بتاعت المايلستون، عملنا جايزتين عشان برضو اتس داتا دريفن اووردز. الجايزتين كانوا عباره عن ايه؟ the most improbable comeback، يعني ايه اكتر تيم، احنا اللي بنعمل الوين بروبابيلتي، فاحنا اللي بنقول مين اكتر واحد لايكلي هود بتاعه انه يكسب ماتش، احتماليه انه يكسب ماتش. احنا عملنا جايزه بقى مين اللي جه from behind to win the game، اكتر مين اللي قادمون من الخلف، اللي هو اساسا اللي هو كسر التوقعات بتاعتنا، ما كنتش متوقع وفجاه دخل وكسر الدنيا. الجائزه الثانيه the most powerful goal، انهي اسرع شوطه في الدوري كلها. طب ايه كانت اسرع شوطه في الدوري؟ قول لي انت تفتكر اسرع شوطه كانت سرعتها كام بالكيلومتر؟ اسال بقى، ممكن اسحب السؤال؟ اسال بقى، انا عامل لي ادي سرعه، ايه الصعوبه في دي؟ ادي سرعه. لا يلا سرعه الكوره تفتكر، ولازم تكون الكوره من بره ال 18. سرعه الكوره ادي يعني ممكن مثلا تبقى كيلومتر في الساعه، قول مثلا تبقى قول 90 مثلا، اكتر شويه، 120 117 117. شفت هو كان عارف شكله.
مين اللي غششه؟ فرناندينيو. لا انت قلت 117، انت عمال بتقول لي مالوفيتش مايونيز، مش سامع انت بتقول ايه اصلا. فرناندينيو في السيزون اللي فات سرعه الشوطه بتاعته كانت 117 كيلومتر في الساعه. انا بجيب لك حاجات. طب مين اسرع لعيب؟ لا اسرع لعيب لسه ما عملناهاش، يعني بس اسرع لعيب بس يعني يعني لو طلع على الدائري وشاط كوره يوصل من تجمع ل 6 اكتوبر في مفيش. السيزون اللي فات كان بيتكلموا على روديجر، كان هو من اسرع اللعيبه في الدوري الانجليزي. اوكي بس انا بدي لك على شويه حاجات كلها. اسمه ايه الواد البلوندي اللي عامل مشاكل؟ هالاند. إيه مين الواد ده بيعمل عامل مشاكل جامد ليه؟ قوي جامد قوي يعني ده statistically عشان انت بقى ده شغلك وكده. ده فين بقى حاطط بقى على كل الاشباح بتوع statistically دلوقتي هو 27 جول لغايه دلوقتي، ولسه الدوري ما خلصش. السنه اللي فاتت يعني كانت يعني ده لو رجعناه وحطيناه في عهد كريستيانو وميسي والناس اللي هم كان يعني هم لسه في عهدهم، بس يعني اللي هو لما كانوا في البيك القمه بتاعهم. لو احنا جبناه دلوقتي وحطيناه وقت معاهم هو هيبقى فين؟ بالنسبه يعني التوقعات بتاعه لو هو فضل بنفس الكيرف ده، لا هو هيعديهم، لان هو الارقام بتاعته مريبه. الارقام بتاعته مريبه، بس خلي بالك هو مختلف. يعني ميسي از ناتشورال تالنت، يعني احنا بنتكلم على الحته دي. يعني كريستيانو راجل اشتغل على نفسه فاهم، وبيك برفورمانس ما ابتداش كده، كان كل شغله السكيلز، وابتدى أليكس فيرجسون نظفه وظبطه عشان يبقى برودكتيف في الملعب. طب حلو قوي. انا عامه ده الحته دي عجباني جدا طبعا. احصائيا بقى ميسي ولا رونالدو؟ انت جيت لي بص انا مان يونايتد فان، انا مانشستر يونايتد فان، فبتجيلي في حته انا لا رونالدو. لا هو انا مش عارف اقول الكلمه احصائيا. لا احصائيا يعني بالنسبه للارقام رونالدو جايب اكتر اجوال يعني جوان في التاريخ اكتر بكتير من ميسي دلوقتي، بس بالنسبه للجوائز لا ميسي اكتر. سيبك بقى من الاجوان، احنا الاجوان دي احنا كلنا ممكن نعرفها، لكن احصائيا بقى انت عايز ميسي. لا انا مش، لا والله انا مش عايز حد، انا ما اتفرجش على كوره اصلا، بس انا عايز الحق. ما هو انت على حسب الناس دلوقتي في ناس بتحب رونالدو، في ناس بتحب ميسي، في ناس مش عارف ايه، كل واحد ودماغه. ولو دخلت مع حد اصلا في حديث ممكن الموضوع يخلص بسكينه وتفتح بيها دماغك. عشان الكرويين بيبقوا متعصبين جدا. دلوقتي احنا معانا راجل بتاع احصائيات يعني ارقام، يعني في 22 كاميرا محطوطه في الاستاد بتطلع سرعته، مش عارف ايه شوطه، سرعه الكوره، حاجات كده. فاحصائيا من الافضل؟ برضو سيبك من الاجوان. ما هو انت بالظبط كده. طب انا هقيس احصائيا انهي الافضل بيز على انهي كرايتيريا، لازم احط كرايتيريا معينه. لو اتكلمنا على مثلا بالون دور، لا ميسي كسب اكتر. لو اتكلمنا مين كسب كاس العالم، ميسي اللي كسب كاس العالم، رونالدو ما كسبش كاس العالم. لا انا بتكلم جسديا، جسديا فيزيكلي كرانينج وافورت في الملعب بقى وجري واسرع وبتاع. رونالدو هتلاقي الفيزيكلي هتلاقيه اعلى من ميسي. طب هل في حاجه مثلا اسمها ان نعرف مين مؤثر اكتر؟ شغالين على حاجه زي كده، ده موست امباكتفul، يعني مؤثر جوه الفريق صح. لما بيكون موجود ميسي ولا رونالدو، فاهم قصدي؟ مع الفريق ولا مع الفانز؟ لا مع الفريق شغالين على حاجه زي كده مع البريمير ليج، نشوف ندي جايزه للموست امباكتفul بلاير في الدوري كله. مين بيقدر يعمل انترسبشن للكوره، مين بيقدر يعمل اسيست، مين بيعمل باسز. بس زي ما بقول لك، عشان كده صعب قوي ان انا اجاوبك اقول لك ميسي او رونالدو، لان لازم تحط كي بي ايز معينه. بيزد على الكي بي ايز دي مين اللي بيطلع مين احسن ومين اوحش. لا ممكن مثلا واحد اللي هو دايما عاده لما بيخش مثلا بيعرف يقلب الماتش مثلا، حاجات كده. فايه الكي بي ايز كلها اللي انا هقدر احدد بيها انهي ذا موست امباكتفul بلاير. طب وصلاح فين بقى في الليله دي؟ صلاح يعني لسه كنا بنتكلم، هو في ليفربول هو قاعد ما بيعملش حاجه غير ان هو بيكسر ارقام. يعني هو دلوقتي صلاح يعني ده موست بس اسمه ده جول سكورر للبريمير ليج لليفربول، اكتر هداف البريمير ليج. عدى روبي فاولر في الماتش بتاع مان يونايتد. انا كنت قاعد بتفرج على ماتش مان يونايتد خلاص، وانا مان يونايتد بقى وخلاص بتقطع، ولقيت حد بيكلمني عمرو اديبك عايز تطلع معاه عشان تتكلم على محمد صلاح، ولازم بقى اطلع بقى وبتاع وابن بلدك فاهم، محدش يعرف بقى ان انا فاهم قاعد بتقطع من جوه فاهم. الماتش بتاع امبارح لما جاب جون في مان سيتي، بقى اكتر لعيب جاب اواي جولز لليفربول، اكتر لعيب جاب في مان سيتي في 4 ماتشات متتاليه في سيزون واحد. فهو قاعد بيحقق وبيكسر ارقام طول الوقت وهو في ليفربول، رغم ان ليفربول في اسوأ مواسمه. طب هنديله جايزه امتى؟
ادينا له جايزه، بس انا ما كنتش للاسف ما كنتش موجود لما ادينا له جايزه ال100 هدف، مستني لما اجيب بقى 200 هدف. بس قابلته اكيد. قابلته لما انا كنت شغال في توتنهام هوتسبيرز. كنا وقتها توتنهام كانوا بيبنوا الاستاد بتاعهم، فكنا بنشوف ازاي تخلق ذا بيست فان اكسبيرينس في الاستاديوم. فجزء من شغلي ان احنا كنا بنزور الاستادات بتاعه اللي في انجلترا اللي فيها اتموسفير كويس. طبعا الانفيلد الاتموسفير بتاعه رهيب، عمري ما رحت وبسمع ان هو هزار. رهيب يعني الاتموسفير هناك وحاجه رهيبه. فكنت بقى اروح مع كنت يعني مع النادي ومع الناس بتاعت ليفربول عشان نشوف الفان او الماتش داي اكسبيرينس كلها عامله ازاي. فجزء منه ورونا ان احنا بندخل وبنجيب بعض من الفانز عشان يقابلوا اللعيبه وهم نازلين من الباص. فقابلت محمد صلاح وكان وقتها اجويرو بيلعب وكان ماني، وقابلنا اتكلمنا يعني كانت مقابله سريعه يعني. انت اظن ان حياتك حلم 100 مليون واحد في مصر. ملايين مش مليون ايه بقول لك 100 مليون واحد في مصر. شغلانتك حلم ناس كتير قوي من غير الشغلانه نفسها، يعني اللي هي الايه المقابلات والجوائز والحاجات بتعرف تلعب كوره؟ على قد يعني على قد. بلعب كوره مش لازم. لا مش لازم على مش فكرة. لازم خالص. انت في حته حلوه قوي مش لازم مش لازم تلعب كوره. بس هقول لك على حاجه، يعني انا جزء من اللي انا بعمله ده زي ما كنت بتكلم معاك اللي هو الشغل بتاعي بتاع الانديه والفوكس على الدوري الانجليزي وكده. في جزء تاني بعمله اللي هو بتاع الستارت ابس. انا فيري باشنت على موضوع الستارت ابس والافكار الجديده. ففي مثلا ستارت ابس اللي هي اللي خاصه في الجديده الصغيره اللي لسه بتطلع واللي شغاله في الرياضه. يعني في شركه انا شغال معاهم بكل تركيزهم على ازاي يبتدوا يعملوا اناليسيس للعيبه الناشئين الصغيرين، بيقيس قوه الشوطه بتاعته، بيقيس الدريبنج بتاعه، بيقيس بسرعته 7 سنين و8 سنين، وبيديله ارقام ويشوف التطور بتاعه والديفلوبمنت بتاعه ازاي، ويقارنه ببقيه اللعيبه بالسن العمري ده عشان يساعد بقى السكاوتس وكده. كنت لسه هقول لك ده كده بالظبط كده. الموضوع ما فيهوش كلام بقى. وابتدينا نعمل يعني ايه سكاوت بالعربي؟ كشافين الكوره. حلقه انجليزي خالص عشان بنتكلم على الدوري الانجليزي. لا والراجل جاي من كشافين الكوره. ايوه دي تساعدك، دي مش تساعد كشافين، هو هتلغي شغلانه الكشافين غالبا. بالظبط كده. فبتيجي بقى وخصوصا بالنسبه للعيبه الصغيره بالتطور او الديفلوبمنت سايكل بتاعته بتختلف. يعني في لعيبه بتبيك على سن مثلا 9 سنين، في لعيب تاني ممكن على 12 سنه على 11 سنه. هاري كين اللي مكسر الدنيا ده، انا عارف ان هو كان هاري كين كان في وقت من الاوقات دانيال ليفي كان عايز يبيعه ب$600,000 ومش لاقي حد، يعني هيموت وهيبيعوه. وكانوا شايفينه اصلا ان هو جسمانيا ما كانش لائق خالص. بتاع مع تيم شيرود قبل ما اجي هنا، فكان بيقول لي دانيال ليفي كان هو حاطه في التشكيل، فدانيال بيقول له حطه في التشكيل ليه؟ انا عايز ابيعه ب$600,000 مش عارف. قال له لا، هاري كين لازم يقعد دلوقتي مكسر الدنيا يعني، فاهم؟ فبنقيس كل القياسات بتاعت اللعيبه في الاعمار دي على سن 7 سنين 8 سنين 9 سنين، وتشوف هو مقارنه بالبيرز بتوعه في الاعمار دي عامل ازاي. شوف يا اخي، انا ما بفهمش في الكوره بس قد ايه مستمتع بالحلقه دي. ايوه يا باشا والله حاسس ان ليفل تاني اصلا يعني. طب هقول لك على حاجه تانية بقى في الحته دي، عشان بس ما يبقاش بس الموضوع برفورمانس، احنا ابتدينا نعمل لهم جيميفيكيشن في الموضوع. جيميفيكيشن يعني اللي هو لعبه ان هو بزغهم جيميفيكيشن. يعني ايه بقى الجيميفيكيشن؟ عباره عن ان ازاي اخلق بس مش الموضوع يبقى له علاقه بالبرفورمانس، ان يبقى فيه لعبه بتنجيج او بتخلي اللعيب او الولد الصغير اللي احنا بنقيس القياسات بتاعته يبقى في لعبه معاه. يعني بنعمل له جيم من الموضوع، زي بنعمل له جيم بس ان هو بقى عنده موبايل اب يشوف البيانات بتاعته، بيقارنها بحد تاني من اللعيبه في اللي معاه في التيم، ويقدر ياخد الكلام ده ويحطه مثلا في جيم تاني بيلعب بيه على بلاي ستيشن او اي حاجه تانية. فيبقى هو اللي بيلعب، فهو اللي بيلعب بالشخصيه بتاعته، هو بالافاتار بتاعته، بيباصي لصلاح بالظبط كده. ممكن مثلا ده الفيجن ازاي بقى حاجه زي كده جامده قوي. فبدل ما انت بتدخل بشخصيه لعيب، تبقى تدخل بشخصيتك انت بالكاركتر بتاعتك 3D. فانتوا هتخلوا العيال مدمنين جيمز اكتر ما هم اصلا بس انا ربطت الجيم ده باللعب اللي بيلعبه هو شخصيا، لان ارقامه هو في اللعب وفي الشوط بتطلع في الجيم في الحقيقه. يا نهار اسود.
يعني هو نزل الملعب وفي التمارين وكده فهو بيتقاس له فالبرفورمانس بتاعه بالظبط، القياسات الاستاتستكس بتاعته بتاعته. الاستاتستكس الاحصائيات بتاعته بتترجم على ابلكيشن، فهو بياخد الافاتار اللي هو اللي هو بالظبط وبينزله في لعبه مثلا بلاي ستيشن بيلعب بالظبط. وبعد زي- كده مثلا شايف معلش عشان معلش، بس الحته دي حلوه قوي انا آه. بقى صدقت انت عارف اتكلم فيها. تعالى لي في الجيمز، تعالى لي في الجيمز. فهو ممكن مثلا هو بيلعب ماتش بلاي ستيشن يلاقي ان هو عنده الشوط او التقليص على الجول وحش، بالظبط كده. فينزل يتمرن في الحقيقه في الفريق بتاعه ويحسن نفسه لحد ما الاحصائيات تقفش الموضوع ده ان هو بقى احسن، فيرجع تاني يلعب على البلاي ستيشن يبتدي يجيب اجوان مثلا. فالارقام بتاعته تتحسن. واو. لا واو بجد واو. ده حصل بيحصل. ده اللي احنا شغالين ده عليه دلوقتي الشركة مع الناشئة. الشركه اللي انا شغال يعني بعمل لهم ادفايزري في الحته دي بالظبط كلها. وده هيبقى على الكوره بس ولا احنا دلوقتي شغالين على الكوره. بتوع الباسكت بول جم اتكلموا معانا وانا الادفايس بتاعتي لا خلينا نركز الاول على الكوره نخلصها وبعد كده هندخل على الرياضات التانية. كل الكلام ده في لندن؟ ها انت عايش في لندن؟ انا عايش في لندن وبالظبط كده، بس الشركه دي في البرتغال وعملنا الكلام ده بنعمله مع بنفيكا نادي في البرتغال. عارف، تخيل انا عارف بنفيكا. مش عارف ليه عارف بنفيكا. لو سمحت لما تيجوا تعملوا لي اليو اف سي بقول لي. خلاص نفسي. جاهز جاهز. استاتستيكلي هجيب لك انا جهاز صغير كده يقفش احصائياتك في الجوجيتسو في الجوجيتسو. وننزلك صفر. تلعب. بالظبط كده. طب انا بما ان احنا قاعدين بنتكلم على الاحصائيات والحاجات دي كلها، انا في حاجه عايز اعرفها. نسبه الناس اللي بتروح الاشغال بتاع ماتشات الكوره في الدوري الانجليزي ايه؟ الاشغال يعني في كام واحد؟ يعني هل الماتش بيبقى كل مره بيبقى فيه ماتش كام في المية من الاستاد بيبقى مملي؟ هتتخض من الرقم بس كام ما كرسي؟ تزعلنيش. ليه تزعل ليه؟ 98% نسبة إشغال الاستادات ان افريج، يعني متوسط إشغال الاستادات في الدوري الإنجليزي 98%. يعني في بتاع مثلا 12 كرسي فاضي، دول بقى بالزبط. متشالين، دول اصلا بالزبط. متشالين للمهمين. عارف انت في بالزبط. مصر لما يقول لك لا والله ده محجوز وعليه ورقه كده لازق ورقه ستيكر كده، لا والله ده عشان صاحب النادي. 98%. والفلوس اللي بتيجي من التيكس دي كلها بتخش للنادي؟ بتخش للنادي. الأندية ليها أربعة يعني موارد للدخل: البث برودكاست، اوكي، التيكتنج والكوميرشال والتذاكر، وبعد كده السبونسرشيبس الرعاية، ايوه، وبعد كده الريتيل السيلينج التيشيرتات بقى بيبيعوا والكلام ده التيشيرتات. بس احنا بنتكلم عن النادي اللي بيلعب ولا قصدك النادي اللي هو صاحب الاستاد اللي بيتلعب فيه؟ اغلبيه الانديه في انجلترا بيملكوا الاستادات بتاعتهم. لا ما انا قصدي مثلا انت عندك توتنهام بيلاعب مانشستر يونايتد في الاستاد بتاع بالظبط كده، فده الماتش بتاع توتنهام مثلا. يبقى ده الماتش بتاع توتنهام. فالفلوس اللي انت بتقولها دي كلها بتروح لتوتنهام بس ولا في تقسيمه؟ ما هو كل فرقه بتلعب مره في الاستاد بتاعها وبتلعب مره في الاستاد بتاع الفريق الثاني. بس اليوم بتاع الاستاد بتاعها ده اليوم ده بتاعنا بقى. اوكي. اوكي. لا ده 98%. انا تخيلت انه هيبقى رقم كبير، بس 98% ده رقم مرعب. هو في مصر ده كام يعني دلوقتي بما ان احنا بعد ما بقاش في جمهور اصلا؟ بس يعني ما هو في مصر دلوقتي ايه؟ صفر. ما هو انت ما فيش حد بيدخل، يعني مش عارف، بندخل 3000 5000 في الاستاد. شفت ماتش الاهلي اللي كان من كام اسبوع، يعني الاستاد مليان. انا خدت ابني، حاجه تفرح بصراحه. انا خدت ابني هناك الماتش، شفت صورك. كل الناس اصلا منزله صور على السوشيال ميديا للجمهور مش للماتش. حاجه يعني مديه روح في الماتش. الكوره جزء اساسي من الكوره، الجمهور طبعا اللي في الماتش ده بيدي الروح في الملعب وكل حاجه زي كده يعني. طب بما اننا نزلنا مصر، الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. انت كنت في لندن بقالك حبه، دلوقتي بما اننا نزلنا مصر، تعالى بقى نمسك كل اللي احنا قلناه ده ونشوف ايه اللي بيحصل فيه في مصر. تمام، يعني احنا اتكلمنا عن الاحصائيات، هل اصلا في احصائيات في مصر؟ في ناس ابتدت تعمل شويه احصائيات، بس برضو الموضوع شغال بطريقه يعني نوتة اكتر، بيزك شويه، مفيش اللي هو الريل تايم ستاتستكس، مفيش الكلام ده كله بالطريقه اللي بتحصل في الدوري الانجليزي. بس في اللي هو لما بيجوا في التحليل الاستوديو التحليلي
يجيب لك الخطوط على الملعب اللي هو الكوره هنا مش عارف ايه راح ولا ده احنا بنتكلم في ليفل يعني بص هقول لك على حاجه. انا جزء مثلا من اللي احنا بعمله ان انا باخد جزء من العملاء بتوع الشركه عندنا وبنروح حته اسمها البريمير ليج برودكشن. البريمير ليج برودكشن ده اللي هو الشركه المسؤوله عن بس المباريات البريمير ليج لكل دول العالم. فانا دخلت الاستوديو ده عشان اشوف ازاي بيعملوا الموضوع ده. دخلت الفي ار روم على فكره. الفي ار روم دي اللي هي بقى بيشوفوا الجول اللي هي بتاعت بالظبط كده، فاهم؟ بتاعت دوس التسلل بالظبط كده. ممكن برضو ابقى اشرح لك الدنيا ماشيه ازاي. بس حته الاستوديو ده عندهم ترابيزه تاتش سكرين بيطلع اي حته في الماتش في الكوره ويقدر يقيس فيها سرعه اللعيب والكلام ده كله. الكلام ده ما بتلاقيهوش هنا. حتى في التحليل اغلبيه التحليل كله كده يعني تحليل فني بيزدع او مبني على الاراء الشخصيه، ما بيحللش الماتش على البيانات او statistically بتاعه الماتشات. بقت كلمه على فكره انا بقول statistically طب والله بعرف اقولها يا جماعه بره statistically وستاتستيك لك وستاتستيك لنا كلنا بالظبط كده. فالتحليل المباريات لا طبعا يعني الموضوع لسه احنا بس احنا مش عارفين الكواليتي بتاعت الماتش اللي بتتذاع. انت مش عارف تشوف الكرة فين. سمعنا الحوار ده. كان نصوحي معانا وكان بيتكلم على الكاميرات بالظبط الحلقه بتاعت نصوحي لما كنتوا بتتكلموا يا جماعه عيب قوي يعني. انت تاني لما تيجي تتكلم عليه كبرودكت كمنتج بتبيعه وبتصدره للدول التانية، تعالى عايز تقارنه بايه؟ عايز تقارنه بالدوري السعودي او بالدوري الاماراتي، دوري باي دوري مش هقول لك البريمير ليج لان ده لا ده بعيد قوي. ده بعيد قوي. انت بتتكلم على نمره واحد، الدوري نمره واحد في العالم. تعالى قارنه باللي حواليك. انت بتتاخر، انت ما بتتقدمش. فدي حاجه تحزن يعني، حاجه فعلا تضايق. وانت رغم ان انت عندك اكبر قاعده جماهيريه في الوطن العربي مش قادر تستغل المنتج ده ان انت تبيعه للوطن العربي. ازاي يا راجل يعني؟ ده يطلع ذهب طبعا، يطلع ذهب. بس تعالى اشتغل صح يعني. انت السعوديه، انا لسه كنت بحضر الجران بري في السعوديه، الفورمولا 1 في السعوديه. لا الناس شغاله عندهم استراتيجيه 5 سنين و10 سنين وبيبني لقدام. ازاي يقدر انا هبتدي يعني ابتدينا نشتغل معاهم ازاي نعمل لهم تطوير للمنظومه. جايب يعني هم بيجيبوا الناس بس السعوديه عامه دلوقتي بوم طق ضربه في كل حاجه يعني. طب حلو، تعالى بقى انت في الوطن العربي يعني. ماشي. انت السعوديه الدوري السعودي مكسر الدنيا. بيعملوا الفورمولا 1. البحرين عندهم فورمولا 1. ابو ظبي طبعا احنا مش هنتكلم بقى. في الامارات عندهم ايه؟ انت في مصر عندك ايه؟ هات لي حدث عالمي بتقدر تنظمه وتصدره للعالم كله. هات لي حدث واحد عالمي. اكبر حاجه عملناها مثلا السكواش. ادينا ربع ساعه استنى. سكواش بس يعني السكواش نفسها لعبه اصلا مش. فدي حاجه من الحاجات برضو اللي انا بحاول شغال عليها الفتره اللي جايه دي، ان انا نفسي ان انا اقدر اجيب في مصر حدث عالمي، بس عالمي بجد يعني. معلش مع احترامي لكاس الامم الافريقيه، هي ما بتجيبلكش دخل، ما بتجيبلكش سياح. الاحداث العالميه دي وتنظيم بطوله على بالظبط كده هتشغل الاقتصاد كله. كلم عمرو منسي هديك تليفون وتظبطوا حاجه كبيره مع بعض. خلاص نكلم عمرو. ده بجد على فكره والله. ايوه بجد. فاهم؟ فانت لما تيجي تبص في اللي حواليك انت مش موجود على الخريطه. انت مش موجود على الخريطه. طب انت لو قافش قوي زعلان قوي. لا انا الموضوع ده اصل بيحز فيا قوي يعني. كلكم بكلمك بجد والله العظيم. اصل يعني ليه؟ حرام. انت عندك مقومات ان انت تبقى ناجح. انت ايه المقومات ان انت تبقى ناجح اللي عندنا؟ عندك ايه؟ اكبر قاعده جماهيريه. حلو. انت لما تشوف الماتش الماتين، لما نرجع للماتش اللي من كام اسبوع، انت خلي بالك السعوديه اكبر الماتشات ابتدت تبقى مشغوله والكلام ده كله، بس بيحضر كام واحد؟ 30,000 20,000. تعداد السعوديه كام بالنسبه لتعداد مصر؟ انت تقدر تعمل منتج. انت اقوى دوري كان لفتره كبيره طبعًا. الدوري المصري طبعا ده بتهيألي بعد كريستيانو رونالدو لما راح السعوديه دلوقتي الارقام فرقت بالظبط كده. الارقام انا نازل، وانا لما كنت رايح اشوف اجيب تيشيرت النادي الاهلي يعني ما لقيتش تيشيرت النادي الاهلي في ستور النادي الاهلي الاصليه، بس لا تبرع على الكشك. بكلمك بجد والله العظيم قبل الماتش. طب انت قبل الماتش مش قادر توفر تيشيرت النادي الاهلي؟ طلعت بره الكشك اللي بره حاطط تيشيرت بتاعت رونالدو الصفرة بتاعته.
ده فين؟ في النصر. هنا بتاعت في النصر هنا في النادي؟ مصر بس في الكشك اللي في بره مصر في الكشك اللي قدام نادي الاهلي الجو بيبيعها مضروبة. ما لقيتش التيشيرت الاهلي ولقيت التيشيرت بتاعت كريستيانو رونالدو في تخيل فريق بقى، النصر في السعوديه. فانت متخيل بقى دلوقتي بقت اخبار الدوري السعودي بتنزل في انجلترا، فهو نقل الدوري هو شغال على منتج، هو بيعمل منتج تاني، استثمار في محله. منتج لترفيهي يقدر يصدره لكل الدول العربية. طب انا عندي يعني انا عارف دايما انا لما بقعد مع حد فاهم كوره يقول لي احنا دلوقتي بقينا بنرجع لورا. طبعا. اشمعنى؟ ايه اللي حصل؟ قصدي اختلاف كنا فيه، كنا مثلا كنا في حته احسن، ايه الفرق؟ بص في حاجتين، كنا فين وبقينا فين؟ حلو قوي. في حاجتين، اول حاجه الناس اللي حواليك ابتدوا يتطوروا، اوكي، وانت اول حاجه اقل حاجه هقول لك ما عملتش اي حاجه، بس بالعكس انت قليت بقى في ايه؟ انت الحته اللي احنا كنا بنتكلم مفيش جمهور. مفيش جمهور، ماشي. الملاعب اللي بتلعب عليها بايظه، طريقه البث بتاعت الماتشات مش حلوه، بعد ما في تطوير لتحليل المباريات في كل العالم اتطور، انت ما اتطورتش. فبقى المنتج ده هل هيقدر انا اقدر اخلي واحد عنده 11 و12 سنه يقدر يتفرج ويبقى مستمتع؟ لا. انما لما انا كان عندي 10 و12 سنه كنت بتفرج على الدوري المصري، ايوه ببقى مستمتع فيه، في منافسه، الفرق بقت الفرق كلها الجماهيريه وبعد فرق جماهيريه، فين المحله، فين خلاص المنصوره، فين خلاص. اسوان؟ دلوقتي بقى الدوري كله دوري شركات، هم اللي عارفين ما يصرفوا. عندهمش القاعده الجماهيريه. ما انا هخش يعني ما انا شجع ليه ممكن فيوتشرز، اشجع البنك الاهلي اشجع مع احترامي للانديه دي، بس تمام يعني بس فاهم؟ فانت المنتج اللي انت بتخلقه ده، انت مش بتفكر ازاي تخلق منتج تقدر تصدره. طب معلش ممكن نرجع حته يا جماعه بس؟ حلو اتفضل. احنا كنا بنقول الكفاءات اللي عندنا في مصر اللي تخلي الدوري المصري من اكبر الدوريات في المنطقه. حلو. وانت قلت العدد الجماهيري الفظيع ووقفت، وبعدين العدد دخلنا في موضوع الجماهيري، تاني. ايه الكفاءات اللي عندنا اللي لو اشتغلنا عليها؟ اللعيبه، نسبه اللعيبه ونسبه اللعيبه اللي بتطلع ان اللعيبه عندنا كويسين. اللعيبه عندنا كانت كويسين، بتقدر بتطلع كميه لعيبه، كان عندنا ناشئين كتير. انتوا بتقولوا كانت لان دلوقتي خلاص بقى كمان حتى اللعيبه اللي بتطلع بسبب عدم وجود الجمهور بقت خلت الكومبيتيشن، المنافسه نفسها والمنتج الرياضي نفسه اقل. لان انا فاكر زمان احنا كان فعلا بيطلع عندنا ناشئين جامدين. فاكر وقت ما كان مصر كانت جامده في وقت الواحد اللي هو تحت ال 21 وتحت ال 18 وكنا بنكسب حاجات كتير. فالكلام ده كان زمان، انا ما بقتش مش بسمعه اصلا. وفي نفس الوقت ده زي ما كنت بقول لك، انت بقيت الناس اللي حواليك قاعده بتتطور وبتبني وبتعمل استراتيجيه. احنا لسه في اختياراتنا للناس المسؤولين عن الرياضه نفس الدايره ونفس الشله ونفس الناس اللي موجوده، ما بتجيبش الناس الكفاءات اللي هي تدير، انت بتجيب نفس الناس الوجوه وبتقعد تدورهم كده. فاحنا عندنا الكفاءات كلها، بس ايه المشكله بقى؟ المشكله انت ما عندكش خطه، ما بتبنيش خطه، مش قادر شايف انجازاتنا ايه في الرياضه في ال10 سنين اللي فاتوا؟ ما عملناش حاجه. طب مين اللي قائمين على الرياضه؟ دايما بتجيب الرياضيين يقيموا على الرياضه، اللي انت الناس بتجيب ناس فاهمه في البيزنس عشان تقدر تعمل منتج رياضي، لان هي بقت صناعه، هي بقى منتج زي اي منتج بالظبط، تاني، زي صناعه، بالظبط زي شركه، فاهم؟ فانا مش هجيب، بس مع احترامي لكل الرياضيين، بس مش الرياضه مش حقر للرياضيين ان هم يمسكوا اداره الرياضه. لازم يجيب ناس بتفهم في الاقتصاد، ناس بتفهم في المبيعات. عشان كده انما لما تيجي تبص على كل القائمين دلوقتي تاني، مع احترامي لكل الناس اللي موجوده، هتلاقي كلهم كان لعيب قبل كده بيمسك اداري، او خلاص بقى موضوع ان انا بعد ما اخلص هتعمل ايه؟ انت هتمسك مش عارف قطاع الناشئين، وانت هتمسك مش عارف ايه، وانت هتمسك الاداره. يا جماعه جيبوا الناس الصح عشان نقدر نعمل منتج صح بالاخر. يعني تاني هرجع اقول لك كمان 10 15 سنه مش هيبقى في حد بيشجع النادي الاهلي والزمالك لو ما طورناش المنتج اللي احنا بنعمله. دي مصيبه الاهلي والزمالك. اصل الاهلي والزمالك بق اللي انت بتقوله ده بق تقيل. ايوه اهلي وزمالك. بس انت ايه اللي الاهلي والزمالك بيعملوا عشان يتواصل مع الاجيال الصغيره؟ هات لي منتج واحد. انا لما كنت شغال في توتنهام هوتسبيرز، تاني هرجع للحته دي، احنا كنا عندنا حاجه اسمها الجونيور او اشتراكات للاطفال او الجونيور ممبرشيب. اوكي. بتدفع 20 جنيه ولا 15 جنيه، بيجي لك دبدوب، بيجي لك سكارف، بيجي لك كوفيه، بيجي لك حاجه، قلم صغير، يجي لك قصه، حاجه تلون فيها. فبقى عند الولد الصغير ده حاجه بتتواصل معاه ما بينه وما بين النادي.
ورغم كده انا كنت بروح مع الانديه زي برشلونه وريال مدريد والناس دي بقول لهم يا جماعه اللي انتوا بتعملوه ده متاخر، رغم ان هم عندهم منتج بس المنتج ده متاخر. قال لك برشلونه وريال مدريد اه والله العظيم، لان المنتج ده برضو مش يعني هو لازم يبتدي يطور ويفكر الاجيال الجديده دي عايزه ايه؟ جيميفيكيشن. جيميفيكيشنز طبعا فاهم؟ وستاتستيفيكيشن. ستاتستيك. طب نرجع للمقارنه الجميله اللي هي غير عادله تماما. هو احنا عندنا بقى الكاميرات اللي هي في الملعب دي ال 22 كاميرا بتوع انا صراحه مش عارف عندنا كم كاميرا في الاستاد، بس يعني انا نفسي يبقى عندنا على الاقل 3 4 كاميرات. لا اللي هم بتوع الاحصائيات. لا ما اعتقدش ان احنا عندنا الكاميرات بتاعه الاحصائيات دي نقدر نطلعها في البريمير ليج، في الدوري المصري اسف. طبعا عندي سؤال، لو يعني انا عارف اللي دايما لو ما يضايقكش انا عندي سؤال لو ما يضايقكش. لا بحس فيه دايما الناس الكرويه قوي، لو انت اكيد عنده يعني تخيل كده في دماغه، انا لو مسكت الدوري المصري ده بكره ده انا هعمل ايه بقى؟ ايه اول حاجه مثلا او اول حاجتين ثلاثه انت عايز تخش تقوم قايل انا هخش اظبط دي ودي ودي؟ حاجتين حلو ثلاثه. السؤال ده عجبني. انت زي حاجتين ثلاثه ما ينفعش غير حاجتين ثلاثه، ما ينفعش 10 15 حاجه. ادي اللي انت عايزه، ما انت بس خلينا الاول مثلا في اول ثلاثه وبعد كده نشوف. هتبتدي اول حاجه لازم، يعني اول حاجه لازم الجمهور يرجع الاستاد. خلاص انت لما هترجع الجمهور الاستاد هيبقى في منتج بتشغل ناس المنظومه نفسها والصناعه بتاعه الدوري ده هتبقى مختلفه. هتبتدي تحسن البث بتاع المباريات، تبتدي تشوف ازاي ان انت تقدر تطلع وتشوف الانديه اللي هي الجماهيريه زي تاني المنصوره الاسماعيلي المحله. ايه المشاكل اللي بتقابل الانديه دي، ازاي تقدر توزع الحقوق البث اللي انت بتجيبها على الانديه دي عشان يبقى عندها فلوس تساعد الانديه دي ان هي تبقى قويه تاني، لان قوه الانديه دي من قوه الدوري بتاعك. تاني الاختيارات برضو بتاعت مين اللي بيمسك الانديه دي كلها دلوقتي، الانديه دي مش مخصصه، خلي موضوع تخصيص الانديه ده يبقى موجود فيبقى في مكسب وخساره. تخصيص الانديه ده ان انا اخش اشتري، تقدر تخش يجي مستثمر يجي يشتري بالظبط كده، يشتري النادي. ايه مشكله النادي الاهلي يتباع؟ لا النادي الاهلي ما ينفعش يتباع. ايه مشكله النادي الزمالك يتباع؟ لا النادي الزمالك ما ينفعش يتباع. خليه نادي يبقى فيه مستثمرين ويقدروا يستثمروا في النادي ده فيطوروه. هل ده في قانون بيمنع ولا هم مش عايزين ان حد يستثمر في نادي؟ لا يعني في انديه ما ينفعش تيجي جنبها النادي الاهلي، ما ينفعش حد يشتري. طب مثلا نادي المحله مثلا بالظبط كده. في دلوقتي بقى انديه الشركات بقى داخله انديه الشركات، دي قصه ثانيه. ده قصه ثانيه. فانت عامل عندك ميكس في الدوري المصري كده غريب يعني، فاهم؟ وزي ما كنا بنتكلم عقود الرعايه، انت مين اللي بيسوق اغلبيه الانديه دي ما عندهمش زي قسم ماسك الرعايه. هو اغلبيتها بيروح يديها للشركه يقول له بقول لك ايه، انت شوف لي هنعمل الرعايه ازاي وبيع الرعايه دي، وانا باخد نسبه او باخد قيمه معينه من الرعايه. انما في اي نادي في الدوري الانجليزي وعنده قسم للرعايه كل شغله ازاي يدخل دخل للنادي. انا مش عارف اقول لك ايه. مفيش حاجه تقول هتقول ايه يعني، جاتكم الخيبه. طيب بالنسبه للاحتراف مسيو عمرو، محمد صلاح اظن فتح لنا باب وحط مصر على الخريطه نوعا ما اكتر من اي زمن تاني. بالظبط. ايه قابليه الاحتراف للعيبه بتوعنا في حالاتهم دلوقتي، ان هم يبتدوا يطلعوا يلعبوا بره، وهل ده سهل مش سهل؟ سهل موجود وسهل ومفيش اي مشكله، بس هو تاني المشكله عندنا برضو فيها جزئين. جزء اللي هو العقليه اللاعب المصري، ان هو ايه طموحه وايه سقف طموحه. يعني محمد صلاح من الحاجات اللي مخليته ناجح ان سقف طموحه ما كانش ان هو بالظبط كده، ان هو انا مش عايز ابقى النجم. في عندنا لعيبه كتير قوي طلعوا بره وفشلوا. فشلهم ليه؟ لان هو هنا لما بيبقى في مصر في الاهلي ولا في الزمالك بياخد فلوس كتيره جدا، والنجم راح والنجم جه، انما هيروح هناك في انجلترا ولا في اي دوري لسه لازم يبتدي وينحت في الصخر من اول وجديد. فهو لا انا مش عايز كده، انا عايز الليله بتاعتي دي كلها. أيوة. لو احنا يعني في لعيبه ممكن يبقوا حابين ان هم يفضلوا في مصر مش عايزين يطلعوا اصلا. طبعا في لعيبه وامثله كتير، يعني مش هنقعد نتكلم على اللعيبه باساميها عشان ما حدش يزعل مننا، بس في لعيبه فشلوا بسبب ان هو هناك مش قادر يتاقلم على الجو ده. وهو طبعا لما بيبقى هنا زي ما بقول لك النجم راح والنجم جه وبرامج تلفزيون وتعالى وروح،
لازم نبقى عندنا تاني ده من الحاجات اللي ممكن تفكر فيها، ازاي ان انا اقدر اأهل اللعيبه بتاعتي ان هي تحترف بره من سن صغير. المغرب لما برضو كنتوا بتتكلموا في الحلقه بتاعت نصوحي، ازاي الكلام اغلبيتهم محترفين. عندك عمر مرموش دلوقتي، يعني عمر مرموش عامل شغل جامد بالظبط كده. احترف من بدري، ما كانش حد هنا عايزه في الدوري المصري. محمد صلاح، وطبعا القصه بتاعته والنني لما كانوا بيلعبوا في المقاولين. فانت اغلب الناس اللي من اكتر المحترفين اللي بينجحوا لما بيكونش طالعين من الاهلي والزمالك، عشان مش متعود على النجم، عشان مش متعود على الحته دي. تصدق او بالظبط كده، جدا صح جدا. الحاجه التانية بقول لك ان لازم يبقى عندنا محمد صلاح، من الحاجات اللي عملها والحاجه اللي هتاثر في اجيال كتيره جدا، على سقف طموح الناس. بقى عندي حلم، لا انا مش دلوقتي هدفي ان انا مستحيل. بالظبط كده، ومش هدفي بس ان انا اوصل ابقى ابو تريكه ولا حازم، لا انا هدفي ان انا ابقى اوصل لحاجه زي محمد صلاح. فانا اتمنى ان احنا نشوف لعيبه كتير مش بس هو هدفها وسقف طموحها ان هو يلعب للاهلي والزمالك، لا سقف طموحه ان هو يبقى اعلى كده بكتير. محمد صلاح زي ما كنت بنقول دلوقتي، هو سقف طموحه بيتجدد كل يوم. وده اي نجم هاري كين اتكلمنا عليه، كريستيانو رونالدو، ميسي، كل شويه بيجدد هدفه وبيعلي سقف طموحاته عشان يقدر يوصل ويستمر في النجاح. بس دي حتى الحته دي، يعني انت بعد اللي انت حكيته لي على جيمس ميلنر وليفربول والكلام ده كله، ان هم تعبوا نفسيا حتى من كتر ما هم كانوا بيلعبوا ماتشات، وصلاح ما شاء الله عليه يعني مكمل لحد النهارده، بالعكس عايز يعمل تاني وعايز يكسر حاجه تانية جوه ليفربول. فده دلوقتي خلاني اعرف اكتر قد ايه اللي هو بيعمله ده صعب، وبيتدرب ازاي. ما خلاص ما بيجيش بقى انا فاهم انا عايز اكل وجبه ماكدونالدز وعايز اكل برجر وبتاع، لا هو على طول محافظ على جسمه، محافظ على نظام غذائي، بيتدرب، ملتزم وقاعد بيشتغل على نفسه كل يوم. وكلنا على فكره الكلام ده كله، كل واحد فينا بيقدر يبقى على طول. انت ممكن توصل للنجاح وتقول انا الحمد لله انا كده زي الفل، انما على طول لما انت تحط لنفسك هدف اعلى وعايز توصل وعايز يعني بتنافس نفسك اكتر ما بتنافس اي حد تاني. اتعشت مدرسه، اتعشت بالظبط، انا كده اتعشت بالظبط كده، عايز حاجه انا النجم خلاص. خلينا يعني هنرجع للكوره طبعا، لان الكوره هي اساس الحياه في جمهوريه مصر العربيه. بس انا شايف بقى ان انت جايب حاجات فورمولا وكده، وهي طبعا ليها علاقه باوراكل برضو. بالظبط. ايه الاحصائيات اللي بتعملوها في سباق العربيات او الفورمولا 1 اللي هي ممكن تبقى شبه الاحصائيات اللي بنعملها في كرة القدم؟ احنا في اللي انا شغال معاه، انا شغال الفرق ما بين اللي انا بعمله في البريمير ليج وفي الفورمولا 1. اللي انا بعمله في البريمير ليج انا شغال على فريق واحد، شغال على فريق اوراكل ريد بول ريسنج. فالشغل اللي احنا بنعمله معاه في الفورمولا 1، حته اللي فريق يكسب ولا فريق يخسر بتبقى مبنيه على 3 حاجات: قوه السواق الدرايفر، قوه العربيه، والخطه بتاعت او الاستراتيجي دي عباره عن ايه؟ امتى بيدخل يغير الكاوتش، وانهي نوعيه من الكاوتش، وانهي في انهي لفه. لان كل نوعيه من الكاوتش بتاع العربيه بيبقى ليه مده معينه ان هو يدي لك اعلى performance. فبتدخل في حاجه اسمها سيميوليشن. بنشوف مثلا ان على بيسموها السيميوليشن دي، بتاخد كل نسب او المركز بتاع الفريق ده فين والمركز بتاع الفريق ده فين، ويطلع لك statistics، يقول لك انت في انهي لفه لازم تغير الكاوتش. كل ده بيزد على ديتا، كل ده مبني على تحليل بيانات. السنه اللي فاتت في سباقات كتيره جدا كان الفريق بتاع اوراكل ريد بول ريسنج هيخسر السباق، وبسبب الديتا دي قدروا يكسبوا السباق. فانتوا الديتا دي ما بتعملوهاش لفرق تانية، بتعملوا لنفسكم؟ احنا بنعملها بس لفريق اوراكل ريد بول ريسنج في الفورمولا. احنا هنرجع للكوره على فكره، لان نرجع للكوره يعني حتى ابتديت احس ان كريم ابتدى يتاوب وكده. لا بس قبل ما كده ايه ده عشان بس ايه ده عشان يعني يا جماعه ما تحرجونيش، بس اللي هو ايه، انا يعني ماليش في الكوره، بس انا دايما بحضر فورمولا 1 مع اني ما بلحقش اشوف العربيات بصراحه. ما بفهمش اصلا اي حاجه كده، مش عارف الناس بتروح تتفرج على ايه. بس يعني اخر مره رحت ادوني الكاب دي ممضيه من 2. فالاختبار الحلقه النهارده مين دول؟ انت عايز نعرف الامضاءات دي من طب ده من انهي سيزون؟ دي صعبه قوي دي من تعجزوا كده. ابو ظبي من 3 سنين. لا 3 سنين؟ انت بتهزر بجد والله العظيم؟
خلاص ماشي، ما انا كنت بس بثبت للناس ان انت خبير، بس هات. يعني هو دلوقتي لاندو خلاص. نورس اللي هو اللي بيسوق معاهم دلوقتي، بس دي مش امضة دي لاندو نورس، دي غالبا لاندو نورس، دي اللي هنا الناحية التانية مش عارف. ماشي انا هكلمه وهساله ونشوف. طب هقول لك على حاجة، جبت طب 5 هقول لك من على 10. حاجة. نمسك بقى الكاب دي ونسأل الأستاذ باسل اللي كان في الفورمولا 1 حلو. في أبو ظبي، نقول له الإمضاءات دي بتاعت مين؟ ده عمل لك واحد تويست. اولا خلينا صراحه يا جماعه، دي مش امضى. دي شخبطه عيل صغير، تمام، ابوه جاب له الكاب، فهو ايه بقى اكسايتد قام عمل كده اهو، تمام، عنده حاله عصبيه. دي بتاعت ابوه بقى. دي امضى. دي امضة ابوه. دي إمضاء. دي امضى. وعشان طبعا ما نحرجش الناس، احنا هنسال كريم عشان كريم ممكن يبقى. لا كريم يجي عند الفورمولا 1 وبلاص يا باشا، ما عنديش فكره. مين بقى؟ ماكس فاستابن وورلد برضو؟ تشامبيون. ماكس فاستاك ايه؟ فاستابن فاستابن. وتشيكو بيريز. هي دي امضى بجد؟ والله العظيم الشخبطه دي؟ اوكي. آه. تشيكو بيريز وماكس ماكس فاستابن. فيرستابن. آه. حاسه دواء. دول اللي كسبوا السيزون اللي فات. اوركل ريد بول ريسنج كسبوا الكونستراكتور تشامبيونشيب. ما هو في تبقى جايزتين، جايزه السواق، اكتر سواق جاب كسب سباقات، والفرقه نفسها الكونستراكتورز دي بتبقى للفرقه. واكتر أوكي. سواق كسبها ماكس فاستابن. اوكي الفرقه اللي بتغير العجل وبتعمل ومش عارف التيم الفرقه بقى كله. كلها الفرقه كلها بيبقى عشان الموتور بتاعهم والسواقين بتاعهم اكتر، لان كل واحد بيطلع على حسب المركز بتاعه بياخد نقط. فمين اكتر فرقه يعني النقط اللي جمعوها الاثنين سواقين بتوعهم. فيري انترستنج. نرجع للكوره. انا بس المره الجايه بقى لما تيجي الفورمولا 1 هاخدك بقى الجراج بتاع اوراكل ريد بول ريسنج. ماشي، وانا هاخدك بقى عند. ومش هنروح احنا الجراج بتاع مرسيدس، مش هنروح ليه بتاع يا مان؟ ماكلارين. انا على فكره اصحابي بتوع ماكلارين ده حبايب ده، والجراج نضيف كلنا. لعلمك، ولو عايز تغير عجل او اي بس حاجه انت عايز تبقى مع هنا في الورد الحرفيين، تشامبيونز. تعال اخدك. بالظبط كده. هاخدك جراج عم محمد. طب انت عارف ان هم عندهم الورد ريكورد في تغيير العجل؟ مين؟ اوراكل ريسنج ما انتوا جيمس عشان ريكورد. شغالين statistically. statistically. لا احنا بعد بقى قبل ما عايزين لما نرجع بقى تاني للكوره، لان انا عارف ان غالبا حلم كل شاب هيتفرج على الحلقه يعني هنرجع للكوره. يعني اكيد هنرجع للكوره. ماشي، احنا بس فصلنا الناس في النص. لا كده خالص، شوية لا عربيات. بالعكس دي حلوه. هنرجع للكوره. انا ما عنديش سؤال. انا عندي هديك الجرين لايت ان انت تفتح اي موضوع في الكوره نفسك تفتحه، وممكن تبقى ما بتتسالش عليه، او انت بتتسال عليه اصحابك كتير قوي وعارف الناس عايزين يسمعوا عنه، وتحكي لنا فيه اللي انت عايزه. حلو. هنتكلم على حاجتين. ازاي لما كنا بنتكلم على ان الرياضه ده منتج وازاي اسوقه. هرجع لحته تاني كنت بتكلم فيها، انا جزء اتكلمت فيه على شغلي في توتنهام هوتسبير، كان جزء تاني من شغلي اللي هو ازاي اتواصل مع الروابط الجماهيريه لفريق توتنهام هوتسبير حول العالم. كان عندهم حوالي 128 رابطه حول العالم. كان الهدف من الروابط دي ازاي يوسعوا القاعده الجماهيريه. دي حاجه من الحاجات تاني اللي الانديه الاهلي والزمالك انا ما اعتقدش ان هم بيفكروا ازاي يوسعوا القاعده الجماهيريه. بس انا لما اوسع القاعده الجماهيريه ده عدد الجمهور ده، تعالى انا اقول لك معلش، انا هدخل لكم في statistics. ندخل اخر حاجه توتنهام هوتسبير عملنا حسبه بسيطه جدا، قلنا هم عدد جمهور توتنهام هوتسبير في العالم كله قد ايه. في شركات بتعمل الابحاث دي بيقول لك عدد الجمهور في العالم، فقال لك عندك في توتنهام هوتسبير 250 مليون مشجع حول العالم. 250 مليون 250 مليون مشجع حول العالم. اما مانشستر يونايتد يبقوا قد ايه دول؟ لا يعني هتلاقي هتلاقي عدد اكبر بكتير، بس انا هقول لك الارقام عشان دي انا كنت شغال فانا عارف الارقام، وخليك معايا معلش. اوكي معاك. خلاص 250 مليون. عدد الناس اللي بتفولو او عندهم في السوشيال ميديا 25 مليون، يعني بنتكلم في حوالي 10% من عدد فين في السوشيال ميديا. عدد الناس اللي هم عندهم البيانات بتاعتهم من الجمهور من ال 25% دول، مين اللي يعرف عنهم فيسبوك وانستجرام وتويتر، مش النادي لسه. اللي يعرفوا عنهم 4 مليون. خلاص، عدد اللي من ال 4 مليون كام واحد بيشتري منتج منه، بيشتري تيشيرت، بيشتري تذكرة؟ 300,000. فانا خدت الارقام دي، انا عندي 300,000.
ال 300,000 دول 97% منهم من انجلترا و3% من بره انجلترا. ال 250 مليون 97% منهم بره انجلترا و3% منهم في انجلترا. بس كده خلاص انا هعرف اشتغل. انا عارف دلوقتي انا بخاطب انا عارف انا هخاطب مين. انا عارف. اخر حته تاني انت كنت بتقول بنتكلم على 25% ان 97% منها جوه انجلترا و3% بره. يبقى بالظبط كده، يبقى اغلب المنتجات بتاعتي بتتباع بس بعد كده جت ريفلكتد على ال 250 مليون. بالظبط كده. ما هو هياخد ده كانه رقم بيحطه. فأنا بقى إيه؟ فانت 250 مليون قلت 97% منهم ايه؟ بره انجلترا. بره قلبت بالظبط معكوسه. فدلوقتي بقى انا بالنسبه لي كتوتنهام هوتسبير فانا بقدر اقعد احلل البيانات بتاعتهم عشان اقدر انا عايز اركز على انهي شريحه. فابتدينا نركز على الشريحه اللي هم بره انجلترا، لان الناس اللي جوه انجلترا انا 97% من اللي انا اعرفهم بيشتروا. فانا عايز اركز على الناس اللي بره مصر. ايه علاقه ده بالروابط الجماهير؟ النادي الاهلي والنادي الزمالك والانديه بتاعت مصر هل يعرفوا اساسا عدد الجماهير بتاعتهم؟ هل يعرفوا مين اللي بيشتري منهم المنتج؟ هل يقدر يوسع قاعده الجماهير بتاعته بره العالم؟ انا يا سيدي اهلاوي وعايش بره انجلترا، انا ما اقدرش اشتري منتج اهلاوي من بره انجلترا. يعني ما فيش موجود اصلا. مش موجود. هتشتريه منين؟ في انجلترا قصدك؟ كريم انا رحت اشتري تيشيرت النادي الاهلي قبل الماتش بيوم ما لقيتهاش في مصر يعني فاهم. فانت بتتكلم في موضوع ان احنا مش قادرين نعامل الرياضه كانها منتج اقدر اطور منه ويجيب لي عائد يخليني اطور المنظومه نفسها. ايه الحل بقى؟ الحل ان احنا نبتدي زي ما كنا بنقول ان احنا نجيب الناس اللي مسؤوله الصح اللي بتفهم في الحته الحلول دي. الاساسيه أصلاً. الحلول الاساسيه يبقى عندي استراتيجيه. ايه الاستراتيجيه؟ احصائيات وسيستمز. احصائيات وسيستمز واقدر ابقى عارف عدد الجمهور واقدر اجمع البيانات بتاعتهم واقدر اشوف مثلا ايه ده عمرو اشترى النهارده التيشيرت بتاعه النادي الاهلي. طب ده هو مين هيدفع كل الفلوس دي؟ انت بتتكلم في حاجات مهوله. الانديه دي بتجي لها فلوس يقدروا الحاجات دي. ممكن الحاجات دي هتدخل عائد. ما الحاجات دي بتدخل لك عوائد. ما هو بقى من التذاكر ومن الرعايه ومن الرعايه والكلام ده. دخل الفلوس دي عشان تبني لك حاجه تقدر تدي لك استراتيجيه لمده 5 سنين. استثمر عشان تجيب لمده 5 سنين 10 سنين. ده اللي بيعملوه السعوديه دلوقتي بيقول لك انا ايه الخطه الخمسيه بتاعتي وايه الخطه كمان 10 سنين. ازاي اطور المنتج ده كمان سنه سنتين 3 4 10. يعني اي حد بقى مشجع لتوتنهام هوتسبير في خلال ال5 6 سنين اللي فاتوا كان بسببك انت. ده اي واحد جديد كان بسببك انت. بالظبط كده واحنا كنا بنتكلم عليه هو بقى. بالظبط. فانا بقى عارف ان انت عندك فضول فظيع. عندي فضول فظيع اعرف. وانا متاكد ان كل الناس اللي هتبقى هنا اللي بتتفرج على الحلقه دي هيبقوا عايزين يعرفوا ازاي ممكن حد يوصل لشغلانه زي دي، لان دي هتلاقي حلم كل شاب في مصر بيتفرج على كوره. حلو. هقول لك على حاجه بسيطه جدا. انا شغلي في الرياضه كان 3 حاجات انا بحبهم في حياتي. الفن. انا اساسا خريج فنون جميله، كنت مهندس ديكور. اوكي. وكنت بحب التكنولوجيا جدا وبحب الرياضه جدا. اوكي. فال3 دول خلوني في الحته اللي انا شغال فيها دلوقتي. بس الرياضه فيها عناصر كتيره جدا. فيها التصوير، فيها تحليل البيانات، فيها التسويق، فيها تحليل بيانات الرياضيين، فيها الطب، فيها كل على حسب كل واحد لازم يشوف هو ايه الحاجه بتاعته اللي بيحبها ويبتدي يدور ازاي يشتغل فيها من دلوقتي. في فرص كتيره جدا جوه مصر وخارج مصر. انت متخرج من مصر ولا من انا درست في مصر كليه فنون جميله في الزمالك قسم ديكور واشتغلت في الديكور 3-4 سنين. وبعد كده سافرت انجلترا في 2005 بقالي حوالي دلوقتي 19-20 سنه في انجلترا. اشتغلت في التسويق واشتغلت في الديجيتال ترانسفورميشن التحول الرقمي. وابتديت واول حاجه اشتغلتها في الرياضه كانت في اولمبياد 2012 لما كانت في لندن. وكنت ماسك مع شركه سيسكو كنت ماسك التسويق الرياضي ليهم. وابتدى بعد كده ان انا مركز في حته التحول الرقمي والتسويق في الرياضه. انا اشتغلت في 4 صناعات في الفاينانشال في البنوك واشتغلت في الاتصالات واشتغلت في التكنولوجيا وفي الرياضه. اوكي. فاي حد عايز نرجع للسؤال بتاعك. اي حد عايز ومهتم ان هو يشتغل في الحته دي ادرس على تحليل البيانات. ادرس التكنولوجيا وتحليل البيانات هي هتبقى جزء رئيسي في الرياضه وفي تطور الرياضه. هي اوريدي جزء رئيسي في تطور الرياضه دلوقتي وقدام. فاللي مهتم قوي بالرياضه يدرس ويتعلم في الحاجات دي كلها. وفي مصادر كتيره جدا ان احنا نطور نفسنا دلوقتي اونلاين.
في كذا حته ممكن نقدر نتعلم بيها، وازاي نقدر ندور على فرص شغل في الاماكن دي. طب انت بس هي طبعا الحاجه اللي انت قلتها من شويه اللي هتبقى صعبه بالنسبه للناس، ان هو انت بتقول ان اصلا المنتج اللي في مصر مش بيقوى، فده غالبا هتلاقي بيخلي الفرص تقل. بس يعني في فرص أوكي. خلاص، وفي ناس، انا في ناس لسه صغيره، وفي محاولات كويسه جدا من كذا شركه في مصر، وناس شركات ناشئه او حاجات كده. شركات ناشئه شغاله في الحته دي. اوكي. ففي امل، يعني انا مش عايز برضو تبقى الدنيا كلها ضلمه، ان شاء الله هيبقى في امل، لان ان شاء الله مش هنفضل كده، في ناس هتطلع وهتطور المنتج ده حتى لو من خارج المنظومه عشان يقدروا يشتغلوا في الحته دي. وهو غالبا على فكره هيحصل كده، هي لو حاجه هتيجي من خارج المنظومه. بالظبط كده. وتاني محمد صلاح، ما تخليش سقف طموحك ان انت تشتغل في الدوري المصري، يعني طبعا يا ريت ان احنا كلنا نطور ده، بس خلي سقف طموحك ان انت تبقى شغال في اي حته. انا بدي جزء من شغل اللي انا بشتغله، انا بدي محاضرات، انا مع جامعه في لندن بدي محاضرات عن الرياضه، عن التسويق الرياضي في لندن. اديت كم محاضره في لجامعات هنا في مصر برضو. فعلا. فين؟ اونلاين. اسلسكا، جامعه اسلسكا. اسلسكا بيعملوا MBA في الرياضه. ففي ناس كتير قوي بتتعلم على الصناعه بتاعت الرياضه هنا. ايه ده، ما كنتش عارف ان فعلا هي في موجوده هنا. طب يعني في حاجات في مصر يعني؟ طبعا في حاجات في مصر. انا ما يعني انا مش عايز، انا بعتذر لو انا لا قلت لا لا الدنيا خالص. لا احنا مش عارفين، احنا بجد مش عارفين. في حاجات في بجد مصر احنا عندنا حاجات حلوه قوي والله، بس احنا بس يعني نبتدي نعمل الاستراتيجي المظبوطه. ولو بندور على ناس هتلاقي ناس كويسه وناس كتير جدا، بس دور على الناس الصح. يعني ادي فرصه للشباب الصغير، ادي فرصه للناس دي ان هي تشتغل وتجرب بس يبقى عندك نظام وعندك استراتيجيه. فانا بدور على مين يعمل لي ايه. فانت قصدك ان انت ايا كان التخصص بتاعك حاول تبقى جامد فيه، وركز ان انت تحاول تقلب التخصص ده ان هو تدخله جوه صناعه الكوره او صناعه الرياضه. انتوا اتكلمتوا تاني على الطب النفسي، في جزء كبير قوي في الطب النفسي. التغذيه في جزء كتير، اللياقه، البيانات، التسويق، كل الحاجات دي كلها. ما هي الرياضه صناعه، ففيها كل اجزاء. المحامين، عقود اللعيبه والحته بتاعه القانون بتاعه اللعيبه، في كل حاجه. انت بس بتدور على ايه وركز فيه وادرس وتعلم وحاول فعلا ان انت تشوف بس ايه اللي بيحصل في حواليك في العالم كله، وطور من نفسك هتجيلك الفرصه. لان غصب عن ان انا بتهيالي ناس كتير، وممكن ابقى انا غلطان، بس انا بتهيالي ناس كتير بيبقى بالنسبه لهم لما بيشوفوا منتج الرياضي ده بيبقى بالنسبه له اللي هو انا لو عايز اشتغل في النادي انا شايف الفريق، شايف المدير الفني، شايف بس مش قادر اتخيل ان في صناعه كامله وراه ده، في دكاتره وفي فانا ممكن عالم كامل متكامل. انا ممكن ابقى دكتور واركز حاجتي كلها على السبورتس، ان انا ابقى دكتور بتاع حاجات رياضيه، فاخش جوه بعد كده جاي جوه نادي. لا ده عالم تاني خالص. طب تعالى نلعب لعبتين. هنلعب لعبه. بخاف من الالعاب بتاعتك. لا خالص بالعكس. لا والله. انا عشان بس تخيلت حاجه، عشان احنا كنا واقفين كده بنتكلم مع بعض، قام فتح موبايل وشفت كميه حاجات لذيذه قوي، فانا عايز الناس نشاركها مع الناس. حلو. يعني فانت هتقول لي كده سريعا اسامي اللي انت فاكرهم، كل اللي انت اتصورت معاهم. كل اللي انا صورت معاهم لعيبه بس، يعني رياضيين بس ولا مشاهير عامه؟ لا رياضيين مشهورين. مش قصدي والله العظيم، بس اصل في واحد اتصورت معاه كان جميل يعني. خلاص قولوا. توم كروز. والله. لا ده اقصر منك. انا كنت عايز فاهم. اقصر منك ولا اطول منك؟ ليه الاحراج ده بقى؟ لا انا اطول يا بس. لا يا نهار اسود. اثبت بقى على كده على الارض. اثبت بقى. انا هثبت من الصوره، انت هتبعت لي الصوره. لا هو اطول سنه، لو هتثبت يبقى هو اطول سنه. اللي هو كان قاعد بس هو كان بيشب، كان هو بيشب. طب يلا رصهم لي بقى. طبعا محمد صلاح، هاري كين، فان دايك، ماونت، مايكل اوين، جاري نيفل، لوك شو، باتريس إفرا، مين تاني، مايكل كاريك، إيان رايت، جيمس ميلنر. جيمس ميلنر طبعا اديت له الجايزه. ديفيد دخيا، إريكسن. وفي ناس كتير قوي طبعا. انا كنت شغال في توتنهام هوتسبير، فكنت الفريق كله انا كنت بطلع معاهم البري سيزون، فكنا بنبقى عايشين مع بعض يعني. ليدلي كينج الكابتن كان الكابتن بتاع ميدو، كان موجود معانا برضو، وقعدنا نتكلم شويه. اول لما عرف ان انا مصري قال لي ايه ده ميدو، قلت له
قال لي بس انا حسيت ان هو كان عايز يقول لي حكاوي وراح مسك نفسه. أيوة. والله العظيم حسيت. قال لي ميدو، قلت له اه. قال لي تعرفه كويس، قلت له لا. قال لي طب اوكي خلاص. فيعني نبقى نسال بقى ميدو على موضوع ليدلي كينج ده. طب مين اكتر لعيب في توتنهام انت كنت تعرفه كويس؟ اريكسون يعني من اللعيبه انا بحب الواد ده. بص. الواد ده بجد لعيب جامد. بتاع التليفونات ده. عارفه حبيبي. ده بتروح تتعشى عنده في البيت يعني وكده؟ لا مش هتقدر بتعشى عنده في البيت يعني، بس هو شخصيه لما تقعد تتكلم معاه كانك قاعد بتتكلم مع واحد صاحبك. هو متواضع جدا، طيب جدا. لا يعني زيك يا كريم. مش قوي لا بس. طيب هنعمل اخر حاجه قبل ما هي على فكره هي الحلقه دي ممكن ما تخلصش لمده سنتين قدام. ويعني عجبتني حته لما قاموا لك مصر وقمت رؤك نفرت ودب دب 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 دب. حته حلوه جدا. هننهي على هاي نوت بفان فاكتس، حاجات حقيقيه. يعني مثلا قول لي انت حاجه اللي هو زي مثلا ايه، هل تعلم ان مثلا اسرع كوره مش عارف ايه كذا تك تك تك. دي الحاجات اللي الموضوع مسلي جدا. الراجل دماغه كالكوليتر، عنده ارقام وبتاع ل 97. طيب حتى F1 عشان عارف ان انت بتحب ال F1. هل تعلم كان نسبة اللي بيصرفوه الفريق على العربية قد ايه؟ كام دولار في الايه في السيزون ده قد ايه في السنة بيصرفوا على العربية قد ايه؟ على العربية نفسها على الاستثمار كله في السيزون بيبقى كام؟ ادي رقم. 2,350,000 دولار وكسر 145 مليون دولار في بس يا جدع. بس نعم بس والله العظيم. ده كمان بعد ما حطوا قواعد لان ما بقاش يبقى في سقف للاستثمار. كان قبل كده دي تنمي دولة يا باشا. قبل كده كان 300 مليون. يا نهار اسود. طيب هل تعلم نسبة البث بتاعت الدوري الانجليزي كام؟ العائد من البث بتاع العائد منه يعني بياخدوا كام في بتبقى على مش في السيزون، بتبقى على 4-5 سنين. هم الدوره نفسها بتبقى 4-5 سنين. لا 4-5 سنين ده يعني انا بتهيألي مثلا في السنه على الاقل مليار استرليني ولا 4 مثلا مليار. انا اقول لك على 4-5 سنين 32 مليار. اقل شويه 10.5 مليار استرليني. واو. انا مش عاجباني اللعبه دي. ايه تاني؟ دخل في فلوس في الموضوع بيوجع. لما هو ما احنا بنتكلم على ازاي تطوير المنظومه فاتكلمنا على الفلوس. احنا يا باشا قاعدين في بارك ستريت بالعافيه اقسم بالله واخدينها يعني طب هل تعلم اكتر نسبة يعني اكتر وقت محمد صلاح جاب فيه جوان دايما في اخر الماتش ولا في اول الماتش؟ في اخر الماتش. في اخر الماتش. اكبر نسبة محمد صلاح جاب فيها اجوانه هتلاقي اخر مثلا 10 دقايق، اخر تلت ساعة في الماتش. هو دايما فعلا بيحصل كده. انا باخد بالي دايما ان محمد صلاح يا اما بيبقى ماتش اوريدي دخل فيه جوان كتير ومحمد صلاح او جونين مثلا او حاجه وبيخش بتلاقيه مرزع مثلا 3-4 جوان في اخر الماتش، يا اما الماتش بيبقى اصلا خلاص ليفربول هيخسر ويجي هو اخر 15 دقايق يقوم لابس جون. طيب حاجه تانية عن هاري كين لما ضيع ضربه الجزاء في كاس العالم. حد فاكر لما ضيع ضربه الجزاء؟ ضيعها وشاطها في نص الجول فوق. اكبر هو نسبه الضربات الجزاء، الاحراز ضربات الجزاء بتاعته عاليه جدا. هو على طول هو بيشوط اكتر الضربات الجزاء كان بيشوطها فين في الجون؟ لا مش فاكر. لا احرزه كلها تحت. المره الوحيده اللي ضيع لما كانت فوق، ما جابش ولا جون من ضربه جزاء في نص الجون فوق غير لسه بعد كاس العالم. وما تعرفش ليه قرر في كاس العالم ان هو يشوط الكوره فوق. اهو اتعلم الدرس. في كام واحد مات في ماتش كوره؟ ايه ده انت دخلت دموي قوي. ايه ده لا يعني ده هنا في مصر ولا؟ لا هو قصده غالبا من كتر الحزق على ماتش ايه ده بالعكس. لا انا قصدي لان انا ساعات بشوف فيديوهات جو هوليجنز وكده بلع لسانه وحاجات كده. لعيبه
انت قصدك لعيبه. اوكي لا مش عارف الرقم، بس انا يعني شفت بقى جبت لك بتاع الاحصائيات، سالته سؤال إيه ده؟ احصائي استاتيكسي. بس انت دخلت دارك قوي كده ليه؟ طيب معلش قلت افاجئك. لا هي مفاجاه. افاجئك. ماشي ابقى اجيب لك انا الاجابه. انا افتكرتك هتقول لي الاجابه دلوقتي بعد الحلقه عشان ما نكتبش الناس. بس طب انا عندي سؤال، بس ده ممكن يبقى سؤال اكتر ان انت ممكن تبقى بتتخيل الرقم يعني. لو انت تقدر تتخيل لو المنظومه بتاعه الكوره في مصر اتعملت مشيت مظبوط، تتخيل فلوس قد ايه للعيبه؟ انتوا في الاخر كده بتزنقوني يعني لا مش هقدر. دي خلاص اللعبه الاخيره قبل ما نمشي. لا لو اديت لك رقم يبقى بفتي. اوكي لو اديت لك رقم يبقى انا راجل. لا تمام، لا تمام، احب قوي اقول لك انا فاهم بفتي وكفته واي حاجه. لا واثبت بقى فاهم 15000. لا مش لا انت راجل بتاع احصاء ستاتستيكلي عايزين ستاتستيك. مش هقدر ادي لك رقم الصراحه، لا ما اقدرش. ماشي يا مسيو عمرو، انا بتهيألي كده دلوقتي احنا بنلعب لعبه كده، خلي بس بقى ايه احكيها لك. ايه؟ بص يا سيدي، مبدئيا انت جاي محمل بالهدايا. في هديه للفانز. تمام صح مظبوط. بعد اذنك انا هاخد هديتين والفانز هياخدوا هديه. حلو. لا الاكشلي الفانز هياخدوا هديتين صح. هياخدوا هديه من عمرو شخصيا وهديه من البودكاسترز اللي هي التيشيرت اللي بنعملها كل حلقه اللي ممضيه بعمرو. وهنعمل سؤال على السوشيال ميديا اللي هيجاوبوا عليه صح هيبقى الهديه الاولى. خليها هي الكاب بقى. هتديهم الممضيه ولا نديهم اللي مش ممضيه؟ لا الممضيه بقى. الممضيه كان نفسي في الممضيه. اول جايزه هياخدها هياخد الكاب. تاني جايزه هياخد تيشيرت ممضيه من عمرو عليها لوجو البودكاسترز. تمام حلو قوي. وانت اللي هتطلع الفائزين عشان انت هتبقى اكتر واحد فاهم، وانت ممكن كمان انت اللي تكتب الاسئله. ايه رايك؟ اتفقنا. حلوه ماشي. عايز تكتب زي لعيبه الكوره اعملها لك كده. شفت قفش عليك ازاي؟ امسك كده بايديك الاثنين. انا بحاول اديك القلم بس. برضه كده بجد. رجاله صح يعني بقى بنحلم بيه ابن الذين. مسيو عمرو نورتنا وشرفتنا وافدتنا وافحمتنا. لا بجد كانت جامده. وانا بقول لك ان حتى اللي ما لهمش في الكوره هيبقوا عايزين يتفرجوا على الحلقه دي لان انا كنت مستمتع جدا. وانا ما بتفرجش بتفرج يعني شويه على بره عم زي العيال اللي انت كنت كام عليهم العيال الصغيره. بس لا حلقه حلوه جدا وميرسي. وروح بقى ارجع لندن. هترجع لندن انت اكيد صح؟ بالظبط كده اسبوعين ان شاء الله. شويه احصائيات كده حلوين ولما ترجع ممكن نعمل بقى حاجه كمان. يلا بينا. باسل انا مبسوط جدا. انا بجد استمتعت قوي في الكلام معاكم لاني طلعت كل بقى اللي عندي ده فاهم والحاجات عن مصر وانجلترا. لا بجد والله شكرا ليكم جدا ان انا كنت ضيف عليكم ومعاكم. ويا رب اكون كنت ضيف خفيف يعني ليكم وللمشاهدين. والله لا الفتى الذهبي للدوري الانجليزي حبيب قلبي بالعشق ولا في غيره يفرحني. ليه وجعتني؟ اكبر محظوظ في الدوري الانجليزي. ان شاء الله هيطلع ويقوم. ان شاء الله هيفوق من الكبوه اللي هو فيها. فان دايك فوق يا فان دايك، فوق يا حبيبي.